هذا حرامي جاي فوق الحمام. ها براندو، تعال. عافية براندو. ها هسه ما قلت لي ادافعك عليه؟ لا والله عمو، ما حد، والله عمو. والله عمو، اريد اشوف، اريد اتوهم ذول اللي يبقون حمام. بوق حمام انت وليك؟ لا والله عمو، لا والله. براندو، طبعا هذا براندو القى القبض عليه، وهسه حاليا ساجنه ببرج الحمام. عمو والله. تعال براندو، تعال تعال براندو. طلع عمو، هاي مفاتيح قالوا مفتاح. تعال، لا تفيدك هاي السالفه. تعال اشرب ماي، تعال تعال اشرب ماي. خطيه ما شارب ماي. اشرب ماي. اشرب ماي، اشرب. هذا اليوم، يلا تعال خلي يشرب ماي. هذا خطيه من البارحة اليوم لحد الساعة 5 العصر وما يقبل يحترف. يلا عنده، يلا يلا. هذا اللي فوق الحمام. يلا ارضى، شوف اللي فوق. يلا ابقى انا اخذ راحتي. هاي خلنا نربطه هنا، خليه. يلا ساعة واسعد لك، اذا ما تقول لي اياها تدافعك ماكو. ابو ابوك اصمته. ابويا ما حد. ابو ابوك اصمته.